الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا رسول بعده. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. إخواننا الكرام، جمعنا هنا في مؤتمر الائتلاف العالمي لنصرة القدس وفلسطين. ديننا يرشدنا المحبة والمودة والائتلاف بيننا. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: نبينا الأكرم وحبيبنا الأعظم يقول: إن المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. وشبك الرسول صلى الله عليه وسلم بين أصابعه فقال: المسلم للمسلم. هكذا شبك بين أصابعه الكريمة ويقول: كالبنيان يشد بعضه بعضا. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: إنما المؤمنون مثل رجل أو كرجل واحد، وإذا اشتكى عيناه اشتكى كله، وإذا اشتكى رأسه اشتكى كله. قضية فلسطين هي ليس للفلسطين، ولكن هي قضية لكل المسلمين في نهاية العالم. وفي هذا الزمن قضيتان كبيرتان للمسلمين: قضية فلسطين وقضية الكشمير. الكشميريون هم إخواننا المسلمين، هم في شدة من الهندوس، ولنا أن نجمع قواتنا لنصرة المسلمين. وفلسطين هي وطن السلام، والتي لم ترى يوما سلاما. هي أرض منذ القدم وهي تتعرض للاحتلال، وما تزال إلى الآن تتعرض لاحتلال غاصب من الكيان الصهيوني الذي استباح الحرمات واستحل الدماء الطاهرة من شباب فلسطين، الذي يدافع عن وطنه بكل ما أوتي من قوة. فلنا أن نجمع قواتنا لنصرة المسلمين إن شاء الله بإذن الله. مع السلامة.